الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه، وبعد. أيها المشاهد الكريم، ما زلنا في إطار حديثنا عن وسائل تحقيق السلام النفسي للإنسان المسلم. واسمحوا لي أن أقول إن من أهم الوسائل التي تحدث للإنسان راحة وسلاما داخليا فريضة الصلاة. فالصلاة شرعت لتجديد الصلة بينك وبين ربك، وتطهيرك من دنس الغفلة عن ذكره والسهو عن مراقبته، ولذلك لم يجعلها الحق سبحانه وتعالى تؤدى في وقت واحد، بل وزعها على اليوم والليلة، حتى إذا ما غفل الإنسان عن ربه جاءت الصلاة منبهة لروحه وموقظة لقلبه. وهذا المعنى نأخذه من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل فيه كل يوم 5، هل يبقي ذلك من درنه؟ قالوا: لا يبقي من درنه شيئا. قال: فذلك مثل الصلوات ال5 يمحو الله بهن الخطايا. ولكن ينبغي التنبيه على أمر مهم، وهو أن تحقيق الصلاة للسلام النفسي الداخلي يتوقف على الخشوع فيها، وإلا فكثير منا يباشر أعمال الصلاة على عجل ولا يأخذ خيرها وبركتها، والسبب أنه لم يخشع في صلاته. وهنا يأتي السؤال المهم: كيف يمكن للإنسان فينا أن يخشع في الصلاة حتى يتحقق له السلام النفسي؟ نقول على بركة الله: هناك عدة أمور إذا استحضرها الإنسان يتحقق له الخشوع في الصلاة. أولها أن تفرغ قلبك من علائق الدنيا وشواغلها، لأن القلب هو محل استقبال الأسرار والأنوار، فيجب عليك إذا دخلت إلى الصلاة أن تدخلها بقلب سليم، قلب خال من مشاكل الدنيا وهمومها، حتى يمكن للقلب أن يستقبل أنوار الصلاة وأسرارها. كلنا يعلم أن مفتاح الصلاة في كلمة الله أكبر، فإذا قلت الله أكبر فاعلم أن الله أكبر من نفسك، الله أكبر من ولدك، الله أكبر من أهلك، الله أكبر من مالك، الله أكبر من الدنيا كلها. إذا دخلت إلى الصلاة ادخلها بقلب سليم من الدنيا، تماما كما كان حال رسول الله صلى الله عليه وسلم. فتقول أمنا السيدة عائشة رضي الله عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في مهنة أهله يرقع ثوبه ويحلب شاته ويخصف نعله، فإذا حضرت الصلاة لا يعرفنا ولا نعرفه. أما من دخل إلى الصلاة بقلب مشغول بالدنيا وهمومها فلن يستفيد شيئا من صلاته، ولن تحقق له الصلاة السلام النفسي الذي نرجوه ونتمناه. كذلك أخ الإسلام، من أهم الأمور التي تساعد على الخشوع في الصلاة أن يستحضر الإنسان عظمة الله، وأن يدخل إلى الصلاة وهو مستحضر جلال الله، وأن يعترف إليه بتقصيره وخطاياه، وأن يطلب منه عفوه ورضاه. ما أحوجنا إلى أن ندخل إلى الصلاة بهذا المعنى؟ ما أحوجنا إلى أن ندخل إلى الصلاة ولسان حالنا يقول: يا رب أمرتنا فتركنا، ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا، يا خير مأمول ويا أكرم مسؤول. والله لو نظرنا إلى حال سلفنا الصالح سنجد أن هذا كان شأنهم وهم في صلاتهم. كانوا إذا دخلوا إلى الصلاة يستحضرون عظمة الحق وجلاله، وينشغلون به عما سواه، حتى إنه يروى أن سيدنا عروة بن الزبير كان قد اعتلت إحدى قدميه، فأشار عليه الطبيب بقطع قدمه، فقال سيدنا عروة: إن كان ولا بد من قطعها فاقطعوها وأنا أصلي.
قالوا: ولم يا إمام؟ قال: لأنني إذا كنت واقفا بين يدي الله أشغل عما سواه. كذلك من الأمور التي تساعد على الخشوع في الصلاة أن يتفكر الإنسان ويتدبر فيما يقوله ويفعله. كثير منا يباشر أعمال الصلاة دون أن يتفكر ويتدبر في الأقوال التي يرددها في الصلاة وفي أفعال الصلاة، وهذا من دون شك خطأ، لأنه بذلك يترك فسحة للشيطان ليأخذه إلى أماكن أخرى. وهنا نقول: يجب عليك أيها المسلم إذا دخلت إلى الصلاة أن تتفكر في كل كلمة تنطق بها، وأن تتدبر في كل حركة تفعلها. هذا كان حاله صلى الله عليه وسلم. فعن عوف بن مالك الأشجعي يقول: قمت ليلة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصلاة، يقول: فقرأ رسول الله سورة البقرة: لا يمر بآية رحمة إلا وقف وسأل، ولا يمر بآية عذاب إلا وقف وتعوذ. ويحضرني هنا أخ الإسلام موقف لسيدنا حاتم الأصم، ذلكم العابد الزاهد، يوم أن جاءه أحد الفقهاء يسأله فقال: أخبرني عن الصلاة. فقال له سيدنا حاتم: تسأل عن تأديتها أم عن معرفتها؟ فقال له: ابدأ بالحديث عن تأديتها. فقال الإمام حاتم الأصم: تقوم بالأمر، وتقف بالاحتساب، وتدخل بالسنة، وتكبر بالتعظيم، وتقرأ بالترتيل، وتركع بالخشوع، وتسجد بالخضوع، وتتشهد بالإخلاص، وتسلم بالرحمة. فانبهر الرجل، ثم قال: يا إمام حدثني عن معرفتها. قال: إذا دخلت إلى الصلاة فاعلم أن الله مقبل عليك، فأقبل على من هو مقبل عليك. وإذا ركعت فلا تؤمل أن تقوم، ومثل الجنة عن يمينك، والنار عن يسارك، والصراط تحت قدميك، والله عز وجل معك، فإذا فعلت ذلك فأنت مصلي. إخوة الإسلام، لو استحضرنا هذه الأمور سنخشع في صلاتنا، وستحقق لنا الصلاة السلام النفسي الذي نتمناه، ولن يكون هناك شيء أحب إلينا من الصلاة. وأختم بكلمة قالها أحد الصالحين وهو يحتضر، بكى فقيل: ما يبكيك؟ قال: والله ما أخاف من الموت إلا من حيث إنه سيحول بيني وبين قيام الليل. نسأل الله العلي القدير أن يجعلنا من الخاشعين في صلاتهم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.